وهنا نقول قد رجعت حليمة الى عادتها القديمة. ما كذبوش، احنا عطينا الهزيمة الثانية على التوالي ضد الزمامرة. اتحاد يعقوب المنصور، سبعة الهزائم الى الدور 20. شحال غادي نساليو حنايا في هاد البطولة هادي؟ ملي غتساليو شحال من هزيمة؟ صافي ياك ما غادي يرجعو ال deuxième série، وقيلا غادي يرجعو، ما كنطولوش. دابا هادو اللعابة تا هو اليوم اللعابة ما قدروش يجريو 90 دقيقة و 45 دقيقة، ما قدروش يجريوها 45 دقيقة، بلا ما نهضرو على ال deuxième mi-temps، وما قدروش يجريوها. هادو هما اللعابة اللي غادي تعول عليهم يكلاسيو الفرقة من الخمسة الأولانيين ولا الستة الأولانيين، ما تعولش عليهم هادو. والله ما تعول. المرض هو الفقصة، المرض الفقصة، خليوها على الله وصافي.